عمك تبون يروح للطليان والمروكي المسكين ما يعساش. ولا شا قالوا المخرج. هذه اللقطه اللي راك تشوف فيها السي تبون هو يحترم الرايه، اداها المروكي من زاويه اخرى، وشوف شا قال لك. اطلق المخرج اطلق. حرام الركوع لغير الله. شوف فخامة الرئيس الجزائري، من يركع لغير الله حرام فخامة الرئيس الجزائري. هذا غير بالله يقول مسكين انا تبان لي عينيه ولا يشوفوا الزوايا كاع يشوفوهم 90 درجه. اولا ورابعا احترام الرئيس لعالم البلدان يعتبر جزءا من البروتوكول الدبلوماسي والعلاقات الدوليه، ويعكس الاحترام المتبادل بين الدول. يلي ما تعرفهاش بالله هذه السياسه نتوما عندكم كيما هاك. شابي ندير ها باغي ندير هانتوما سياستكم البكري خلوني ساكت. ثانيا وخامسا الانحناء الخفيف بالراس، يعني هاك لعالم البلدان في عالم السياسه الدبلوماسيه تعتبر لفته احترام مهذبه. هاو ضروك هو احترم الرايه نتاعهم رجعتها ركوع. عاودت شو قال المخرج، عاود شو قال. من يركع لغير الله حرام فخامة الرئيس الجزائري. ركوع هنا ندير لك درس في الركوع اخويا، ما كاش مشكل يا عدو يعرفوا ما كاش مشكل. الركوع هو انحناء الجسد بشكل كبير الى الامام، بحيث يثنى الظهر وتنزل الراس لكما راسك الى مستوى الركبتين، وعينيك لكما عينيك يشوفوا في الارض. ولا ما فهمتش هعطيها المخرج مثال انا اخوك قبل ما نولي عدوك، ورينا الركوع كيفاش باه يفهمها. في المغرب حيث الله والوطن والملك ثالوث المقدس، نواب أو مسؤولون، هكذا تشاء تقاليد البيعة، تقاليد تجديد الشرعية. هذا هو الركوع. شتا كي داير؟ هيا لي عقل وخلينا نكملوا الزياره على خير. زيد بالله يقول شتا قال المخرج، زيد ورينا ما خلوهاش في قلبه. زيد اخي شوف مزيان، شوف مزيان، شوف هنا راني انا واحد من الناس راني نشوف انا في اجتماع عادي عمك تبون وهو يسني في الاتفاقيات مع الوزراء والشراكات وفي تشيلي راه كاين الاعلام تاع الجزائر ومنها تاع الطليان. ولا راني غلط ثاني؟ كاش ما باغيش ننتقد ثاني. هدر اخويا، كاش ما كاين غلطه في الاعلام تاع الطليان ولا شا كاين. شوف فهمت الكيسان من هنا والكيسان من هنا، وانا كنعرف بانه حتى قرع الكؤوس حرام في الشرع. هيا ولاد بلادي وبنات بلادي انا والله لا باغي نسقسيكم، الكيسان يعسوهم الناس. هيا ضروري كون تسقسيك لا قدر الله جورجيا ميلوني وتقول لك جوارينك شكون. هيا هادو تجبدهم لها في الاجتماع. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم، استغفر الله واتوب اليه. يا ودي الحمد لله على نعمه السياج اللي داروه في الحدود.